السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم كل متابعيني، يا رب تكونوا كلكم بألف خير. ما تنسوش تسموا بالله وتصلوا على الرسول في التعليقات، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. الخبر اللي هز السوشيال ميديا هو ولادة ريهام حجاج. ريهام حجاج متزوجة من محمد حلاوة، الزوج السابق للفنانة ياسمين عبد العزيز، واللي أكرمها وكتب لها كل حاجة من معاني الحب. قال لها الحمد لله على سلامتك يا حبيبتي ونور عينيا ريهام حجاج، رزقنا الله يوسف محمد حلاوة وجميلة محمد حلاوة. دول اللي ربنا كرمهم بيه، كان فرحان بيه جدا. خليني اقول لكم ان كان في مشاكل ما بين الفنانة ريهام حجاج والفنانة ياسمين عبد العزيز بسبب تزوج ريهام حجاج من محمد حلاوة، ولكن الكلام تطور بينهم إلى أن ظهرت أخت أخت محمد حلاوة وقالت آه، ما معنى الكلام. انتي بقى ليكي حياتك يا ياسمين، واحنا بقى لينا حياتنا، واحنا نسيناكي ومفيش صلة ما بيننا وما بينك، ويا ريت انتي كمان تنسينا وتركزي في حياتك. ده مجمل الكلام اللي ذكرته أخت محمد حلاوة، وده معناه إنهم مرتاحين جدا مع ريهام حجاج. خليني أقول لكم إن الفنان محمد حلاوة مش أول زيجة للفنانة ريهام حجاج، ولكنه تاني زيجة، وعندها من زوجها الأولاني بنت، ولكنها حبوا بعض واتجوزوا، وفضلت في مشادات كلامية ما بين الفنان ريهام حجاج وياسمين عبد العزيز في كل البرامج تلميحات وعلى السوشيال ميديا تلميحات، ولكن الموضوع انتهى على زواج الفنانة ياسمين عبد العزيز من الفنان أحمد العوضي. وده طبعا بعد نجاحهم ارتبطوا ببعض جدا واتزوجوا وشاركوا مع بعض في كتير من المسلسلات، ونجحوا جدا وكان ثنائي موفق. ودلوقتي أصبح ولاد ياسمين عبد العزيز هم إخوات ريهام حجاج. يا رب الأمور تهدى ما بينهم، وبتمنى تكونوا وصلتوا لآخر الفيديو. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. أشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو جديد. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وأمنه، أحلى متابعين في الدنيا.